الله، هي اهانه، هي هي اهانه، هي شو هالتيكي تاكا الحلوة هي. 4-1 يا جماعة، والله نتيجة قاسية جدا يعني. يا محلى البايرن، يا ويلي. لا يا مدريد، لا لا والله لعبوا ماتش، احترموا الخصم شوي. نلعب بكامافينجا لعب حسن. هلا بتلاقي اللقطة عبت التيك توك هي. صباح الخير، اسمي الخير، معكم سامو توبيكو، واليوم عنا نصف نهائي المونديال العالمي للأندية، كأس العالم للأندية، ريال مدريد ضد الأهلي المصري. مباراة راحت علي لأني كنت نايم الصراحة، نمت بعد الشوط الأول، والشوط الأول كان خالص 1-0، فأنا شفت بس الشوط الأول، فرح نتفرج على الملخص مع بعض. وأولا بدي بلش ب hard luck لشعب مصر. حسب ما انا شفت بالشوط الاول فالاهلي قدم مباراة عظيمة. ان شاء الله بنلتقي مع الهلال بالنهائي، مدريدي طبعا، ان شاء الله بتعودوها المرة الجاية، وان شاء الله البرونزية من نصيبكم يا جماهير الاهلي. تحية لكل شعب مصر ولكل الشباب اللي عم تتابعنا. خلينا مع الملخص. الاهلي عم يلعب على المرتدات من الدقيقة 18. اوه ما بتذكرها هي، انا لا تذكرتها تذكرتها تذكرتها، هي كانت اول هجمة للاهلي مبدئيا بالمباراة. okay يا ويلي يا رودريجو، خطفها والله خطفها، يوه عرضة. شكلي كنت نعسان كثير انا بالشوط الاول، ما متذكر شيء. رودريجو بشمع العارضة شمع. حلوة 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 من رودريجو، حلوة من فينيسيوس الضغطة. لا ريال مدريد خطير يا جماعة، ريال مدريد خطير. هذا حسن شحاتة صح؟ يا حرام والله عم يلعب بكامافينجا لعب حسن. هلا بتلاقي اللقطة عبت التيك توك هي. يا عمري يا فينيسيوس، wow ايه صح، لا تذكرته، لا الجول صراحة متذكرة. لا هدف، هدف ولا اروع، هدف ولا اروع، وهدف فينيسيوس هي التسقيط من فوق الحارس، جوال فينيسيوس يعني ما فيها كلام. يا خطأ دفاعي قاتل، مع انه يعني حرام، يعني لا فيني يلوم اللاعب الوسط ولا فيني يلوم المدافع، يعني المدافع حاول يستلمها ما قدر. التمريرة كانت سيئة الصراحة. هي الشوط الثاني ولا كيف هي؟ بداية الشوط الثاني لسه. يا مودريتش، حرام عليك يا رودريجو. بس يا مو ثاني بأول دقيقة بالشوط، يا ويلي يا مدريد. لا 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 مدريد يا جماعة الخير، مدريد هذا شو عم تحكي؟ انك تسجل جول على مدريد كفريق عربي الصراحة هذا بيكون تاريخي. لا صعب صعب والله، مدريد بأسوأ أحواله صعب، مستوى تاني، مستوى حياة تانية يا جماعة. هي الناس بتفطر وبتصحى وبتنام وهي عم تتمرن يعني. لا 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 مستوى تاني والله الصراحة. يعني بشوف الجاي شو متوقع اني يجي يقول لك والله الأهلي كان أفضل وما في حظ. 4 خالصة، 4 يا جماعة الخير. غلط دفاعي من فالفيردي، شو هاد؟ فكرت هذا الجول والله. دغري كان رد دغري بعد بدقيقة أقل. حلوة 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 حلوة. حسن عامل مباراة عالمي، عامل مباراة على كامافينجا عالمي، وبما انه فينيسيوس كمان ما بيرجع. ضربة جزاء، ضربة جزاء، okay. ها؟ مو هي مو ضربة جزاء، هي مو ضربة جزاء هي. الله ربي، ما فيها فار على نفسها بالله عليك. يلا معلش خلونا يفرحوا بجول، خلونا يفرحوا بجول، مو مشكلة، بسيطة. هي ضربة جزاء، هي كمان ضربة جزاء، واللي قبلها ضربة جزاء. يعني يجي يقول لك هي مو ضربة جزاء، لا ضربة جزاء واللي قبلها ضربة جزاء. ما بعرف شلون ما انحسبت، بس يلا ربحانين. حاول تصيح اكيد. والله العظيم اني داري، انا عرفان، انا عرفان لوني للملط، عرفان. حلو، مبروك علي معلول، لاعبي المفضل انا هذا بالدوري المصري الصراحة. علي معلول من زمان، من زمان، يعني من شي 5 سنين انا بعرفه، كان بيلعب للاهلي كمان، لسه قديم مع الاهلي. اوف، لا، بعد الجول الاول الظاهر الاهلي تشجع شوي، استقوى على الريال. والله كان حيحطوا التعادل، حرام كيف ضاعت هي. يا ساتر، لا لا، ضغطوا والله ضغطوا، لا ضغطوا يا حرام. كيف خلصت 4 هي؟ لهلا 2-1 النتيجة يا جماعة، كيف خلصت 4 هي؟ ضربة جزاء يا حكم، هي مو ضربة جزاء وهديك ضربة جزاء وتنتين ما تنحسب لنا. ايوه، هاي الجول الثالث من ضربة جزاء، صباح الفل. ضربة جزاء 100%، ما بدها فار حتى. يلا يعني جول ثالث. مودريتش، okay. الدقيقة 87 وضربة جزاء ضايعة، وين الجوال؟ على اساس خلصت 4-1 انا مفكر كنت. يا سلام يا سلام، يو لا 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 لا، هي اهانة، هي اهانة، هي شو هالتيكي تاكا الحلوة هي؟ يا ويلي، لا يا مدريد، لا لا والله لعبوا ماتش، احترموا الخصم شوي، والله لعبوا ماتش حرام مرتب والله. هذا الرابع، الرابع، الرابع مين هذا؟ سيبايوس ولا مين هذا؟ مين هذا؟ okay ما علينا، مين هذا؟ ما علينا. بس انا بدي اعرف مين هذا. كثر الاصابات بتصير تشوف لعيبه بحياتك مش شايفها. لا لا، hard luck. 4-1 يا جماعه، والله نتيجه قاسيه جدا يعني. يا محلى البايرن، البايرن على الاقل شايلهم 2-0، هون شالوا 4 من مدريد، والناس كانت اكله هم البايرن اكثر من مدريد. شوف شو صار فيكم. على كل حال، لقائنا بالنهائي يا الهلال، بما اني نصراوي هلا صرت، فاكيد رح شجع مدريد ضد الهلال. يعني بنشوفكم بمباراة الهلال ان شاء الله. على كل حال بنرجع بنقول hard luck لجماهير الاهلي المصري، لعبتوا مباراة كويس الصراحة، نتيجة 4-1 قاسية شوي، بس هذا مدريد، خصوصي لما يكون مدريد رايق، صعب انك تطلع بنتيجة محترمة الصراحة قدام مدريد. هذا مو بايرن ميونخ لحتى تشيل 2-0 تمشي، بتشيل 4 وبتمشي. ها عم بمزح، عم بمزح. ها شكرا لكم على المتابعة، بنشوفكم المقاطع الجاية والسلام.